اللهم اسق قلوبنا بذكرك حتى تروى، واشبع ارواحنا بطاعتك حتى تقوى، وكن بنا رؤوفا رحيما فلا ملجا لنا سواك ولا ماوى، وفرج امورا ضاقت بها صدورنا وعجزت بها حيلتنا وقل بها صبرنا، واسعد قلوبنا بما أنت أعلم به منا. اللهم أنت المعين وبك الأنفس تستعين وبك القلوب تستكين، واجعلنا لنعمك شاكرين وبقضائك راضين وبذكرك متلذذين وبرضاك طامعين وفي الجنة خالدين. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها ومن الرحمة شمولها ومن العافية دوامها ومن العيش أرغده ومن العمر أسعده ومن الإحسان أتمه ومن الأنعام عمه ومن العمل أصلحه ومن العلم أنفعه ومن الرزق أوسعه. سبحان الذي لا تسكن النفوس إلا بحبه ولا تطمئن القلوب إلا بذكره ولا يدرك النجاح إلا بتوفيقه ولا يقع أمر إلا بإذنه ولا تنال سعادة إلا بطاعته. اللهم ارزقنا أنس الطاعة ولذة المغفرة وحقيقة التوكل وصفاء الأد ووفاء العهد وتجنب الزلل وبلوغ الأمل وحسن الخاتمة بصالح العمل، يا من أجرى محبته مجاري الدم من المشتاقين وقهر سطاوة الشك بحسن اليقين، وثبتنا في ديوان الصديقين. اللهم إنا نواصينا بيدك وقلوبنا في قبضتك، تعلم منقلبنا ومثوانا وسرنا ونجوانا، فاستر ذنوبنا وعيوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الصحة خير صاحب لأجسادنا والسعادة خير رفيق لقلوبنا والفرحة خير نور لعيوننا والتوفيق الدائم في دروبنا. اللهم لا تشغل عقلي بما يقلقه ولا قلبي بمن لا يرحمه ولا وقتي بمن لا ينفعه. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري ولا تتركني بقلة صبري ولا تحاسبني بقلة استغفاري. ألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها
لذتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك. اللهم إنك الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق. اللهم لا تطردنا من رحمتك ولا تنسانا من عفوك، من نقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود. يا من يعلم عدد مكائل البحار وعدد أوراق الأشجار وعدد نقاط الأمطار، يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجا إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها، ومن السعادة أكملها، ومن الأمور أيسرها، ومن الخواطر أوسعها، ومن حوائج الدنيا وما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، وصبرا جميلا، وفتحا مبينا، وحسابا يسيرا، وجنة وحريرا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا وهمومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، واجعلنا ممن
من يقرأه فيرقى، ولا تجعلنا ممن يهجره فيشقى. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون، فلا تطردنا من رحمتك، نحن بأيد مرتفعة وقلوب منكسرة وأعين دامعة، نطلب رحمتك ونرجو عفوك، فلا تردنا خائبين. اللهم امنحنا سترا يحجب ما اقترفناه، وعلما يزيل ما جهلناه، ورزقا يفوق ما تمنيناه. اللهم لك الحمد والشكر، أطعمت وسقيت، وكفيت وأغنيت، وهديت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأعطيت. اللهم اجعلنا من العتقاء في دار البقاء، وارزقنا الطهر والنقاء، وابعد عنا الحزن والهم والبلاء، وخذ بأيدينا فنحن في دار ابتلاء، واجعل ألسنتنا رطبة بذكرك دون رياء. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا، وادفع عنا من نقمتك ما يؤدينا، وافض علينا من هديك ما يقربنا منك ويدنينا. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم ثبت علي عقلي وديني، وبك يا رب ثبت لي يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وابعد عني شر ما يؤذيني، ولا تحوجني لطبيب يداويني.